ياه، لو الواحد عنده كرسي زي ده، مش العش المعفن ده. ايه ده؟ ها؟ ايه ده كله؟ الكرسي، شكلنا هنرجع لأيام الشقاوة تاني. شكلها رايحة في النوم خالص. هوب، هو ده الهدف. يلا بينا بالراحة خالص، كملي نوم انتي يا حاجة. يا سلام يا سلام، هو ده بالظبط. انا جيت. بس نامي انتي، بس نامي. هيلا هوب. حسبي يا ست، انا كده ها كده تمام. بس ايه الشمس دي؟ جات لي فكره. اخذ اي حاجه كده. حلو جدا. يا سلام. ايه ده؟ في ايه؟ ايه اللي جاب الحاجات دي هنا؟ وده كمان؟ ايه ده؟ يا لهوي، هو انت؟ يا جزمة، هتعمل ايه؟ برضو ولا يهمني.